بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سبحان الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله. سبحان الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. Apa iya? ما كان محمد أبا أحد من رجالكم
الله أكبر. بسم الله